وسهلا بمتابعيتك بالعربي. نحن اليوم حنعرفكم على هاتف جديد، هو هاتف هواوي نوفا بلس يلي نزل من فترة بالأسواق. هذا الهاتف الرائع حنفتح العلبة سوا ونعرفكم على كل مواصفاته ونخبركم شو بيميزه عن غير هواتف. خليكم معنا. هلا حنفتح سوا علبة هواوي نوفا بلس، علبة مميزة بالشكل. هون عنا الهاتف، هلا نرجع له سوا. بأول علبة عنا أداة لإزالة شريحة الاتصال أو الميموري كارد. بعلبة تانية بنحصل على سماعات الأذن وكيبل الشحن USB-C، وأيضا بنحصل على شاحن صغير نسبيا بيتمتع بميزة الشحن السريع. أما الهاتف يلي معنا فهو باللون الفضي، وأيضا ممكن تحصلوا عليه باللون الذهبي أو اللون الرمادي. هلا وصلنا للهاتف نخبركم شوي عنه. في معنا شاشة بحجم 5.5 إنش وبدقة فول HD 1080 ب 1920 بكسل. مثل ما عم تلاحظوا شاشة بألوان رائعة. عنا من الأمام كاميرا بدقة 8 ميجا بكسل هون. أما بالخلف في عنا فينجر برينت سنسور، بصمة قارئ الإصبع. عنا كاميرا بدقة 16 ميجا بكسل وبتتميز بمثبت إلكتروني للصورة اللي هو Optical Image Stabilization، و2 LED للإضاءة مش LED وحدة. بالداخل في عنا بطارية بسعة 3340 ملي أمبير، كافي لتشغيل الهاتف لمدة يومين. أما على الجانب الأيسر في عنا منفذ هون بينوضع فيه يا إما شريحتين اتصال يا إما شريحة اتصال ومايكرو SD لزيادة السعة الداخلية. بيوصل حجمها ل 256 جيجا بايت. على الجانب الآخر عنا زر الأون أوف وعنا زر التحكم بالصوت. وبالجهة السفلى عنا منفذ USB-C للشحن، ومثل ما قلنا بيتميز بالشحن السريع، ومنفذين للصوت. ومن الجهة العلوية في عنا منفذ سماعات الأذن 3.5 ملم. أما هلا نحدثكم شوي على المكونات الداخلية لهالهاتف. فهو بيتضمن على بروسيسور من نوع سناب دراجون 625 اوكتا كور بسرعة 2 جيجا هرتز. سعة التخزين الداخلية هي 32 جيجا بايت، ومثل ما قلنا ممكن زيادتها من خلال كارت المايكرو SD. وبيتضمن على 3 جيجا بايت رامات. وطبعا هو بيعمل وفق نظام اندرويد مارشميلو 6.01. وفي عنا اضافه جديده على هذا الهاتف وهو الاف ام راديو. مثل ما بنعرف انه الاف ام راديو بطل موجود بمعظم الهواتف. هيدا بيتضمن على الاف ام راديو لتسمع للاذاعات المحليه. مثل ما ملاحظين هيدي الاف ام راديو بقلب الهاتف. هلا بخلاصة الحديث اليوم نحن حبينا نعرض لكم هذا الهاتف لسبب واحد، وهو سعر. عم نشوف هواتف كثير عم تنزل بالسوق، انما لقينا هذا الهاتف بيمتلك مواصفات ومميزات رائعة جدا مقارنة بالسعر اللي عم بيطرح فيه بالسوق. اذا حابين تاخذوا هاتف موبايل بشكل رائع مكون من الحديد ومش من البلاستيك، 3 جيجا بايت رام، USB-C، شريحتين اتصال، وحتى ميموري كارد، وسماعة أذن، وشاشة رائعة، وبطارية بتدوم ليومين، كاميرا 16 ميجا بكسل مع اوبتيكال ايمج ستابيلايزيشن، كاميرا أمامية 8 ميجا بكسل. بعتقد هذا باكج رائع لأشخاص عندهم بادجت محدود للهاتف. ننصحهم بهذا الهاتف الرائع يلي عم ينباع حاليا بالأسواق بفقط $300 أمريكي. نعم، هذا الهاتف الرائع يلي بيميزه عن غيره بسعره $300 أمريكي تحصلوا عليه بالأسواق. وهيدي نصيحة تك بالعربي للعالم اللي عم تفتش على موبايل
بمواصفات عالية، وإنما إمكانياتهم ما بتسمح لهم يحطوا 600 700 دولار حق موبايل. اشتروا هواوي نوفا بلس الجديد، وشكرا إلى اللقاء.